في سمك. ايه في سمك منيح. بتخلصهم، بتصيدهم، بتنظفهم قبل ما تروح على البيت؟ هلا اكيد بنظفهم وبظبطهم وبنحطهم بالفريزر وقت اللي بدنا ناكل. شو متصيد اليوم؟ شو اسمه؟ ابو شوكي. ابو شوكي. هنا في ابيض وفي اسود. هيدي البيضاء وهيدي السوداء. كم ساعة صار لك هون؟ الساعة 6. من الساعة 6 لهلا طلعته، كل يوم كل يوم؟ كل يوم ايه. يعني بتطلع نص كيلو، كيلو بالنهار؟ لا، مع القفص 5 كيلو، 10 كيلو، 20 كيلو حسب. okay. ايه، يعني هيك الشهر 7 كيلو، 10 كيلو، 12 كيلو. بيع وسيم على البحر. انتبهت انه كلكم واقفين من هيدي الميلة، ليش مش من ثاني ميل؟ لأنه هون السمك ما هونيك. حسب هون الأرض، هون المرعى. هونيك ما في مرعى. بعدين هون في حشيش تتصيد فيه كمان، مشان انت تشكه بالغدارة تشيل السمكة، كله هذا بالغدارات تشيل. شو ابو جورج؟ حبيت حلو اليوم. بس بحر. جا بحر ضربني، كان كسرني، قلبني قلبتين. انا لا، انا هيك بنظفهم. انا على طول باخذهم منظفين. تعودنا. الحمد لله راضي علي. وين السمك؟ ما شفت اعطيتهم لابو الشدق يعني؟ نحن وين؟ نحن بأنفي، على القلعة الفينيقية، على السور كتير حلو يلي بيجي مي من يمينه ومن شماله، هو أنف، من هيك اسمها أنفي، طالع بنص البحر. نحن برمي صغير هيك فرجيكم بس الأثرات اللي عم يكتشفوها صار لهم كم سنة، سنة أو سنتين بس. وبعدين نتمشى نشوف الصيادين شو عم بيعملوا، كل واحد قديش عم يطلع سمك وقديش في سمك، عكس ما كل الناس بتقول. مهم تعرف تجيبهم، مهم تعرف تنظفهم، مهم بدها وقت وطولة بال. من الساعة 6 للساعة 8 أنجأ واحد بيطلع كيلو أو اثنين، بس بدها رواق وبياخذ اللي بده إياه. خلينا نشوف الفينيقية شو عاملين بهيدي المنطقة. رح انزل على المي، امشي على الطرف، ورح تشوفوا كيف الصخر كله محفور، كله محضر من الوف السنين. كله فيه زوايا والملح مجمد، جور ما حدا بيعرف شو كانوا يستعملوا وكيف. كل الأرض محفرة. في جور وين ما كان، كأنه كانت مدينة كاملة. اللي معروفة فيه أنفة هي fleur de sel، وردة وردة الملح، اللي هي بتطلع طبيعية، هي الشقفة الفوقانية تبع الملح. في هول الجور اللي بالمي كمان كان لهم دور اكيد، ما بعرف شو هو. Bonjour، كيفك؟ أي ساعة بتبلشوا؟ بلشنا على الساعة 5:30. 5:30 مع انه البحر قوي يعني، بس حلو الصيد. واليوم ما في كثير يعني، بس ماشي الحال، بنتسلى، بنضيع وقت. أي ساعة بتوقفوا؟ أي ساعة بتوقفوا؟ يعني شي ساعة، شي ساعة. وتقريبا واحد بيطلع شي كيلو بالنهار؟ أوقات أكثر، أوقات أكثر، كيلو، أوقات أكثر، حسب الخيرات. هلا هون قرصاص انا شايل اكثر من كيلو، شايل شي 7 8 كيلو، بس احنا بعدهم بالنار. القفاص شو بيجيبوا؟ اسود، ابو شوكي، ابو شوكي اسود. صوروا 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 صوروا. ايوه كورونا هلا. صوروا ها. لحتى هون نجي. العين قريب السفر. لحتى هون. بيكون خيي ما بيعرف يتصيد، انا عم بعلمه الصيد. الحشيش لشو بتستعملوه؟ عم بشيل، عم تصيد بالحشيش. عم بتصيدوا الحشيش. بالحشيش بتصيد، تيجي السمكة بتاكله. هول اللي طلعوا اليوم. يعني فضي المياه. في اكثر بس في من تحت. هات لك فضي المياه. انا عم بتصيد بالعجين، هو بتصيد بالحشيش. شو الفرق؟ غير نوع سمك او؟ حسب، في سمك بياكل بالحشيش، في سمك بياكل بالعجين. بالعجين. انا بشيل السمكة الكبيرة بالحشيش، بالعجين بتشيل صغير وبتكتك شو ما في. اخذون على السمك باستراليا. يعطيكم العافية. يا هلا هلوس، شو الهلوس بعيد؟ بدك تروح استراليا عندنا. هيدا زهرة ملح. سبحان الله على الطبيعة. دقيقة رواق على البحر بأنفي مخلصها هلا، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا فيها. نلتقى ب experience ثاني و adventure ثاني بأنفي. يلا goodbye.